السلام عليكم، ازيكم يا جماعه؟ عاملين إيه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. معاكم اسلام بهجت ستورز، ومعاكم فيديو جديد من فيديوهاتنا في سلسله احترف كاميرات المراقبه في 50 دقيقه او في 5 خطوات بالكتير قوي. احنا بنحاول على قد ما نقدر ان احنا نقسم الفيديوهات، هتلاقيها موجوده عندك هنا في البلاي ليست كلها كامله، وبنكتب على كل فيديو التايتل بتاعه، حضرتك هتشتغل ازاي، او يعني الفيديو ده فيه ايه، عشان انت ما تزهقش. يعني انت لو خدت فيديو كل يوم او مثلا فيديوهين في اليوم ما تحاولش انت تزهق. واي حاجه جديده بتيجي في دماغنا بننزلها، واي مقترح بيتكتب في كومنت برضو بنعمله. لو حضرتك عايز تعرف حاجه او عندك استفسار عن حاجه فيدني، اكتب في كومنت انا عايز مثلا فيديو عن كذا، وان شاء الله في خلال كام يوم هتلاقيه عندك باذن الله هنا في البلاي ليست. يعني النهارده معانا في طرق تركيب كاميرات المراقبه، او احترف تركيب كاميرات المراقبه، معانا تركيب المايك، او ازاي اخلي الكاميرا صوت وصوره. طبعا يا جماعه احنا دلوقتي في عندنا متاح الكاميرات بتبقى المايك فيها بيلت ان، يعني المايك نفسه الكاميرا جايه بمايك داخلي، ودي حاجه اسمها اوفر كواكسل. يعني الكاميرا نفسها فيها مايك نفسه، وبتشتغل بنفس السلك، مش بتركب سلك تاني. ودي برضو هتلاقيها موجوده عندكم هنا، وازاي بتفتحها على الدي ار، وازاي بتعمل كل حاجه في فيديو ليها. بس احنا حاليا لازم كل حاجه تبقى انتوا عارفينها، وحسب تكلفه الزبون وحسب ما انت عايز تعمل. او مثلا المايك ده فكرته اللي انت ممكن الكاميرا بتبقى راكبه في بوزيشن معين، لا انا عايز المايك عشان اقرب قوي من الصوت. يعني احنا في بعض الاماكن عندنا في المنصوره بالذات صيدليات كتيره جدا ومشهوره، المايك ده بتلاقيه راكب كده قدام الكاستمر على طول. يعني انت واقف بتتكلم وتلاقي المايك ده قدامك كده، ليه؟ هو عايز يسجل الصوت مباشر. هو المايك الكاميرا اللي هي المايك بيلت ان صوتها كويس، بس بتبقى حسب الفني او حسب الاستشاري او حسب خريطه الشغل للمكان اللي انت شغال فيه. واحنا واجبنا او العهد اللي احنا خدناه معاكم، اللي احنا هنعلمكم باذن الله على قدر المستطاع من ايه تو زد في كاميرات المراقبه، ما يبقاش في اي حاجه ما تبقاش عارفها، عشان في المقام الاول زكاه العلم تبليغه، واحنا تحت امركم من غير اي حاجه. بالنسبه للمايك ده اسمه مايك جولف، مش شرط الشكل ده. فكره المايك عموما اللي بيركب مع سيستم الكاميرات، في حاجه اسمها مايك اللي هو السكوير، او اللي هو المايك المربع اللي هو بيجي بالشكل ده كده. وفي عندنا حاجه اسمها مايك بن، او مايك بيبقى مخفي يعني صغير كده، اللي هو بيجي بالشكل ده برضو. وفي حاجه اسمها المايك الميتال، بفضل الله احنا كنا اول ناس مستوردينه في مصر، اللي هو الشكل ده. وفي حاجه اسمها مايك اوفر، اللي هو المايك الاوفر، يعني او في اي ال بيضاوي، يعني اللي هو الشكل ده كده. المايك ده برضو قوي جدا جدا بالنسبه لمقارنه المايكات. وفي برضو الشكل ده موجود، وفي برضو الشكل ده موجود. يعني حسب الشكل وحسب البي سي بي اللي جوه، ما تاخدش بشكل المايك بس، في منه انواع كتيره جدا. وانا بكلم حضراتكم في وقت الحاضر، احنا اخر مره كنا في الصين كنا شايفين برضو مايكات جديده بتتصنع. انا بكلمكم دلوقتي على فكره الايه، المايك عموما. طيب المايك ده بيجي منه، ممكن تلاقي مايك بيجي بالجاكات، وممكن تلاقي مايك بيجي بالسلك، يعني مش كله بيجي بالجاكات. بس حاول اللي انت يعني ممكن المايك اللي بالجاكيت ده يبقى اسهل ليك في الاول. وفي برضو المايك اللي بالسلك عادي مفيش مشكله. يعني احنا معانا مايكين اهو، تمام؟ ده مايك منهم، ده جاي بالسلك على طول كده بالجاكيت، وده مايك جاي بالسلك. فكره المايك يا رجاله زي بالظبط الكاميرا، مفيش اي حاجه. انا عايز اخد ايه؟ انا عايز اخد سلك اشاره وسلك باور، عايز اغذيها باور واغذيها اشاره. الاشاره ممكن سلك سماعه لان هي اصلا مايك. طب انا دلوقتي لو انا شغال في مشروع او شغال في اي مكان وما عنديش الا السلك اللي هو اللي انا شغال بيه بتاع سلك الكاميرا، اللي هو الار جي 174 او ار جي 59، يشتغل عادي مفيش مشكله. بل في برضو حاجه اسمها شيلد، سلك شيلد بيبقى معروف اللي هو سلك المايك اصلا. ده طبعا لو جبته تبقى انت يعني عامل الموضوع بيرفكت 10 على 10. ده اسمه سلك مايك، بيبقى في منه، بيبقى فيه واحد بول وحاجات شبه كده، وفي حاجه اسمها سلك شيلد. المهم في المايكات دي عادي، وانت اشتغلت سلك سماعه اشتغل بسلك اللي هو اللي جاي معاك ال 174. انا بكلمكم كل الحاجات دي يا جماعه عن تجارب شخصيه، مش تجارب سيلز بس، عن تجارب شخصيه وشغل في مشاريع. اشتغلت باي سلك من الثلاثه هيشتغل معاك وبكفاءه عاليه. طيب ده كده سلك الاشاره. الاشاره بتوصل ازاي؟ الاشاره بتوصل معايا، انا محتاج السلك في النهائي يبقى الشكل ده كده، محتاج السلك في النهائي في الاخر لما اخلص يبقى الشكل ده كده. ليه؟ محتاجه من هنا جاك ايديو فيديو، ومن هنا جاك ايديو فيديو. الجاك ده اسمه جاك اي في او جاك ار سي اي، بيبقى بالشكل ده. الجاك ده بركب واحد يمين في السلك وواحد شمال، يعني انا هبقى عايز السلك بتاعي في الاخر يبقى الشكل ده. بقوم جاي معايا المايك، بقوم جاي مركب السلك ده هنا
سبحان الله وبحمده. بقوم جاي اشهد ان لا اله الا الله. حظكم حلو معانا. استغفرك واتوب اليك. تمام، بقوم جاي مركب ده هنا كده زي ما انتم شايفين كده. ده خلاص ما في زي الكاميرا، ما فيش اي حاجه، احنا عندنا ميل وفيميل بقى، الموضوع سهل. السلك الثاني اللي هو سلك ايه؟ الدي سي، بنقوم جايين مركبين فيه الجاك الدي سي اللي احنا خلاص بفضل الله اساتذه فيه وعارفين بيتعمل ازاي وعارفين الموجب والسالب في الفيديوهات اللي موجوده وعارفين كل حاجه. يبقى انا كده بالنسبه لي ده المايك ركب خلاص، بقوم حاطه في اي بوزيشن انا عايزه وشغال فيه. طيب في برده تكه صغيره لازم تعرفوها، المايكات دي اغلبيتها اللي هي البي سي بي العاليه الكويسه، عشان في حاجات طبعا اقل، كل حاجه فيه منها نظيف وفي منها عادي. اللي هو الكويس بتلاقي فيه من جوه بوت صغير كده. البوت الصغير ده فوليوم، يعني الفوليوم الصغير ده ليه برده كنترول في الصوت، يعني انت ممكن تعليه وممكن تقلله حسب المدى اللي انت عايزه. دي برده حته عشان لما انت تيجي بعد ما تركب المايك ممكن تحس ان الاريا مش كويسه، لا دي بتتحكم فيها منين؟ بتتحكم فيها من الفوليوم اللي موجود جوه ده. انا دلوقتي كده ركبت المايك خلاص الناحيه دي، بقوم جاي الناحيه الثانيه زي ما احنا قلنا لحضراتكم بنعمل ايه؟ بنعمل الجاك من الناحيه الثانيه نفس الجاك الار سي اي. بجيب مثلا بيبقى معايا الدي في ار، اغلبيه الدي في ارات دلوقتي في مصر بقت بتيجي ايديو ان واحد، بس في منها 4 ايديو وفي منها 8 شانل 8 ايديو عادي اللي انت عايزه. بلاقي في عندي في الدي في ار من ورا كده بورت اسمه ايديو ان وبورت اسمه ايديو اوت، بركب ده في الايديو ان. طبعا انا مش قصدي اترجم الكلام، بس ان دخول واوت خروج. يبقى انا دلوقتي بعمل ايه؟ انا بدخل صوت، يبقى انا هقوم مركب الايديو ان، مركبه في الان. طيب في استفسار بقى كويس جدا بيجي واكيد انتم ممكن سالتوه دلوقتي، هو الصوت ده هيشتغل على انهي كاميرا؟ الصوت ده بيشتغل على الكاميرا رقم واحد في الدي في ارات دي، او في الاجهزه اللي هي المعالج الاكس ام واي ده، بتشتغل في الكاميرا رقم واحد. يعني انا لو ركبت ده في ايديو هنا، يبقى لازم الكاميرا اللي انا عايز افتحها اسمع صوتها تكون راكبه عندي في البورت رقم واحد. في اجهزه في السوق هتلاقيها مثلا 4 بورت و4 بورت، يبقى انا لازم ارتب الكاميرا رقم واحد مع المايك رقم واحد، الكاميرا رقم اثنين مع المايك رقم اثنين. ولا ننسى طبعا اللي احنا لازم، او في اغلبيه الديفائرات لازم بنخش من جوه، استحملوني، بنخش في السيتنج، بنخش في الانكود، بنخش بنلاقي في كده حاجه اسمها، بنجيب رقم الكاميرا، رقم مثلا رقم واحد، بتلاقي في حاجه اسمها ايديو وحاجه اسمها فيديو. حضرتك لازم تعمل بيرميشن للايديو، لو ما عملتوش المايك هيركب ومش هيشتغل اكنه مش شغال. لا انا بخش في الاعدادات جوه بخش في السيتنج، انكود، بجيب الكاميرا رقم واحد، بقوم فاتح ايديو، معلم عليه صح كده. تمام. طيب ده كده بالنسبه لطريقه اللي انا وصلت المايك. طبعا المايك الناحيه الثانيه بيبقى فيه سلك اللي هو السلك العادي، زي احنا قلنا هنعتبره زي الكاميرا، بنقوم موصلين عادي الموجب والسالب عشان يديله الباور في الايه؟ في الدي في ار. في مايكات برضو بيبقى فيها فكره كويسه جدا، اللي هي بيبقى فيها باي تو باي، يعني فيها السلكين دول كده. طبعا انا جايب النهارده معايا المايك اللي هو بيبقى بجاكين، بيبقى فيه زي ده كده بثلاث جاكات. بلاقي جاكين باور، واحد ميل واحد في ميل، وبلاقي الجاك الار سي اي. الجاك الار سي اي احنا قلنا بتاع الاشاره. الجاكين بقى الباور دول ليه ده ميل وده في ميل؟ دي فكره كويسه جدا، ساعات بتسهل. لو انا دلوقتي مش عايز اشد سلك باور من المايك لحد الدي في ار، بعمل ايه؟ بقوم جايب، احنا كده كده انا اوريدي مثلا بركب المايك قريب من كاميرا، بقوم جاي موصل السلك بتاع الباور مركبه هنا، تمام، وبلاقي فيه ناحيه تانية ميل برضو زي دي كده، تمام، بقوم مركبها في الكاميرا. يبقى انا كده عملت ايه؟ يبقى انا كده المايك والكاميرا اشتغلوا بنفس الجاك معايا، لان انا دخلت واحد وطلع مني واحد تاني رحت مدخله في الكاميرا. يبقى كده انا بالنسبه لي المايك اشتغل والكاميرا اشتغلت. انا بحاول اشرح لكم كل حاجه بفتكرها على قد ما اقدر. بنيجي في المايكات عموما زي ما احنا قلنا لحضراتكم، بعد ما انت بتوصل، بعد ما انت بتعمل كل حاجه زي ما احنا قلنا كده، بتشوف البورت اللي انت هتركبه فيه، لازم تخش في الدي في ار تفتح الانكود. وكل اجهزه ده هو مش زي الهيك فيجن، مش زي الاكس ام واي اي، بس انت حاول تدور على الحته دي. ولو عايزين نعمل لكم فيديو لكل جهاز والله هعمله، مفيش اي مشكله. بس انت حاول تدور، هتخش على السيتنج، هتخش على اعدادات الكاميرا، هتخش على الانكود، وهتلاقي في عندك علامه ايديو وعلامه فيديو، لازم تعلم على الايديو. واحتمال تلاقي فيه فورمات مختلف، يعني هتلاقي فيه جنب الايديو كده في كذا فورمات. هو الديفولت هيبقى شغال، لو ما اشتغلش حاول تغير الفورمات هيشتغل معاك من غير اي حاجه. في تكه صغيره، انت ممكن تشغل المايك لايف بس ما يشتغلش تسجيل. ازاي الكلام ده؟ حضرتك دخلت على الانكود وفتحته،
كده شغال. تفتح الكاميرا تكبرها او تفتح علامه الفوليوم اللي في الشاشه تحت، بتلاقي المايك معاك شغال. بس تيجي تعمل بلاي باك او ترجع التسجيلات بتلاقي المايك مش شغال، لان انت فتحته في اللايف وما فتحتوش في التسجيل. هتلاقي فيه في القائمتين انت دخلت فيهم في قائمه هتلاقي تعلم عليها في الايديو هنا، هتلاقي في قائمه ثانيه جنبها بالظبط لازم برضو تعلم على الايديو هنا. يعني هتلاقي في ايديو فيديو ستريم او اللي هو اللايف، وهتلاقي في ايديو فيديو اللي هو بتاع التسجيل الريكورد، تفتحه هنا وتفتحه هنا. طيب ده كده بالنسبه لايه؟ بالنسبه للمايك اللي بسلك، اللي انا اسف المايك اللي بجاكيت عادي، اللي هو اللي احنا قلنا عليه بيجي بالجاكين، اللي هو جاك الار سي اي والجاك الدي سي، وبنشتغل عادي جدا. طيب احنا دلوقتي الجاك بقى المايك اللي بيجي من غير جاكات، المايك اللي بيجي بسلك، انا دلوقتي بشوفه كده بلاقيه 3 سلوك. طبعا اللي بيجي 4 احنا عارفين هنشتغل الاربعه عادي ازاي، هنشتغل الدي سي ارضي وكهرباء، وهنشتغل الاشاره برضو ارضي وكهرباء، اللي هو موجب وسالب يعني. الموجب فين؟ الموجب في المصمت، والارضي في الشعر اللي في السلك عندنا، واحنا شغالين بسلك شيلد. لو شغال بسلك سماعه موجب وسالب احمر واسود. لو اللي هو اللونين الابيض والازرق بتشتغل برضو ابيض ارضي، وازرق بتشتغل كهرباء او اللي هو الموجب يعني. طبعا انت اللي هي الاشاره، طبعا انت كده كده حضرتك اللي انا بقوله ده الريكومند، انت ممكن تشتغل غيره، لان سلك السماعه لو انت عكست ما هو هيشتغل مفيش مشكله. بس لو انت داخل على شغل حد او بتكمل شغل او عايز تعمل شغل مظبوط، تشتغل بالالوان اللي انا ذكرتها لحضراتكم دي. تمام. طيب بالنسبه للمايك بقى اللي بسلك، اللي هو بيجي 3 طروف، انا دلوقتي جاي 3. دلوقتي احنا اتعلمنا مع بعض اللي احنا المفروض اي حاجه بتوصل سواء كاميرا او مايك بتبقى 4 سلوك. طب انا هوصل ال3 دول ازاي؟ انا عندي الاثنين اللي هم بتوع الكهرباء، اللي هم بتوع الدي سي، اللي هو احمر واسود، زي ما احنا قلنا الالوان قبل كده. هلاقي عندي برضو هنا الكهرباء احمر واسود، او اللي هو يعني اسود غامق يعني فاتح شويه، بس هو ده الارضي يعني. او ممكن الاقي ازرق وبني، او انا اسف، او حاجه تانية وابيض. يبقى الارضي عندي بيبقى بني او ابيض او اسود. انا والله ما عايز اللي انا عايز يشوف الفيديو يستفيد يعني، مش عايز انت تشوف الفيديو وتيجي تمسك حاجه ما تعرفش تشتغل بيها. طيب الاسود ده انا هقوم موصله عادي في الاسود، والاحمر هوصله عادي في الاحمر. اتبقى عندي سلك واحد اشاره، الاصفر بيبقى على طول اصفر، في اغلبيه الحاجات بيبقى اصفر. عندي الاصفر ده اشاره، والاصفر ده وانا عندي السلك اللي جاي طرفين، هوصل الاصفر ده ازاي؟ بوصل الاصفر في اللي هو الموجب، بوصل الاصفر في الموجب، وباخد تفريعه تانية من الارضي اللي هو اللي احنا قلنا عليه الاسود. يبقى انا دلوقتي معلش عشان ما تلخبطوش معايا، احنا عندنا 3 طروف، هنعتبر في دماغنا ان الارضي اللي هو الاسود ده هلحم فيه كده سلك لو انا عايز، واخليه سلكين، واقوم واخد واحد مع الاحمر ده كهرباء، واحد مع الاصفر ده ايه؟ الاشاره. يبقى دي كده بالنسبه لطريقه تركيب المايكات اللي بتيجي من غير سلك. يا رب اكون قدرت اللي انا افيدكم على قد ما اقدر. ولو محتاجين تعرفوا اي حاجه انا تحت امركم في الكومنتات. اكتب لي انت عايز تعمل ايه، فيديو عن ايه، وانا هقول لك ان شاء الله باذن الله في خلال يومين 3 هنحاول نعمل الفيديو. زكاه العلم تبليغه، اسلام بهجت ستورز، احنا بفضل الله اصل الالكترونيات. شكرا.